اشكون؟ بلاتي دابا تفرعوا الباب. السلام عليكم ابنيتي. عليكم السلام. انا بنيتي طالبه ضيف الله، واخا غير غيمة ديال المهم مشي فحال. مرحبا بضيفة الله، دخل امي لا يحاولك، والله يرضي عليك ابنيتك. الحمد لله. الله نزيدك امها، بارك عليا، الله يكثر خيرك نوعيمه. كتعرفيني؟ ها؟ لا لا كنعرفها، سميتك وراجلك شعيبه. انا طالبه سليم ومعودان بالحليب. لا لا ولا بنيتي ما تخافيش، انا بنيتي راه شريفيه من الشرفة على جدودي وجدود جدودي، وراه ما نديرو الحاجة المزيانه غير مع الناس بحال وجهك. لا لا يخطيك الشريفيه حتى ما تمشي تتغداي معاه. لا واه بنيتي، لا ماذا تابع عن الطريق. لا لا خرجتي تتغداي معايا، هو موجود غنحطو دابا. ايوا سير بنيتي، انا اش بغيت ليك؟ بغيتك فين ما تحط رجليك عمرك تخيبي. الله على طويجين ويوكل قبيلة وشيد الخير. صحتك وراحتك حتى انت تستاهلي. وتا انا بنيتي على هاد الخير اللي درتي معايا وما خليتينيش برا، حتى انا غنهدي لك واحد الخاتم ديريه في صبعك، او ملي تكوني مع راجلك وريه ليه ويولي بحال خاتم صبعك اللي قلتيها ليه ديرها، هو غادي يقول لك اسمع وطاعة. ربي اللي نقولها ليه هاي ها لالا اللي قلتيها لي ديرها. ومشيتي فيها يا شعيبه. انت يا بنيتي انا غادي نخليه لك من هنا 3 ايام ونرجع ليه، المهم تبرعي فيه كيف ما بغيتي. وانتي راه غادي عاد تبرعي سكتيو يا والله تمشيتي فيها شعيبه. عندهم زعلان قولي بركة فوق يا عمر، دوز جلسة تكمل حسك من سمعوش. اسمع وطاعة يا حليلي والله يلصق. يا راني من نخرجها منك يا شعيبه، راني ماشي دكاليه. اسمع وطاعة. وانت خوتي على السبع ولا مثبت، وراك وليتي عجل من اليوم. اسمع داك العجل هذيك الكماره ما نبغيش نشوفها مغوشه قديمة ضحكه. اسمع وطاعة. ودابا مزيان، ايوا دابا غنبداو الخدمة. شوف مزيان، شوف اسمع وطاعة. ايوا من اليوم نعس نفيق وقت ما بغيت، وما تجيش تفيقني دير الحس. اسمع وطاعة. طيب ولا ما نطيب؟ ولا عرفتي شنو؟ انت اللي غتولي طيب كاع الشهيوات والعواصير. اسمع وطاعة. الله على راحة. ونزيدك من ندخل الريال اللي صورتيه تحط لي فوق الطابله. اسمع وطاعة. بلاتي عليا نتفكر لك شي حاجة نسيتها. الصيف راه جاي والعراضات والعراض راهم جايين، نمشيو نبرد غدايا ندير اللي بغيت، وياك تقول شي كلمة. اسمع وطاعة. والله الا الخاتم الزقه الشريفيه، سيري الله لا يحرق فيك شي عدم. اسمع وطاعة. قلت كاموني لما تحكيش وما تعطيو الريحة، كنت عاد تدخل مع الباب تفرعي راسي ورد قاعد طيبنا من حندره العدو. اسمع وطاعة. زيد زيد ولك الخير. هاي على الطاجين. هذا طلعتي يا الباندي. هو دوت قرات ماك واقف عليك الباطو ديال الضو. السمع والطاعة وهكاك. انت يا خويتي على شعيبه، انت كنتي مخبيه الموهبة يا الغدايدير. ايوا راه من اليوم ما كاين عيش شهيوات العواصير. السمع والطاعة. بسم الله. وراه فيا من ناكل نخلي مسارنك ينقزو، راه بقيتي فيا وزيد جغدر. السمع والطاعة. ايوا من تغسل الماعن وتسيق الكوزينة، طاوب لي واحد كاس ديال القهوة نرد بيه المجاج. السمع والطاعة. ايوا هادي هي السعادة والا فلا. كم زيناتك تابت وظريف، اما كرة فار عليا راسي هنايا. شوف المهم نهار السبت راني معروضة عند صحاباتي، يلا نمشي عند كوافورة ونقاد حالتي ونطلب بيتيكو ميديكو، ونبغي نمشي بوحدي ان شاء الله نشاط شوية. مفهوم؟ السمع والطاعة. جاني النعاس وما فيا اللي نوض، دقدقوا عليا عظامي، هزني ديني لبلاصتي. السمع والطاعة. هز هز. لا يمكن، لا يمكن. حيد عليا ما تبتعد الصحة. عليا انايا. دو تركب لي. عند خويتي كي دارت الامور. اش غادي نقول لك؟ كاع داكشي اللي ما دولتو معاه في هاد السنين اللي دازت دولتها في هاد 3 ايام هادي. يا بصحتك وراحتك، حتى انتي تستاهلي، تستاهلي الجنة يا وجه الخير. يلا نخليك ابنيتي، عطيني الخاتم يلا نمشي الطريق. انا مزاوقه فيك الشريفيه، لا ما بيعيه ليا، راه مابقيتش قادر نعيش بلا بيه. ما كرهتك ابنيتي، ولكن هذاك الخاتم راه ما يتباع ما يتشرى. نعطيك 50,000 ريال ولو فلوس الدنيا، ما كيتباعش الفلوس. واخا، ولا تبادلت معاك بواحد الدبلي ديال الذهب تساوي 120,000. ها واش غادي نقول لك؟ هادي غلبتيني فيها، راكي عاد طلعتي بنت الناس وتهليتي فيا، مازال تهلا فيك. انا غنمشي نجيبه لك. واخا بنيتي، سيري جيب، سيري. هو زمان ونهار كامل ما كيجاوبش. الو oui، ها فينك العدو؟ Je suis à la plage. هاي هاي على بلاج، دابا تجي احسن لك. oh my God، oh شدتني الشقاقة على طيط. دير غير الكاميرا نوريك واحد الحاجة وديك الساعة بقى تما. اوه طاطا والزيتون وضيعتي راسك الهبيلة. شوف هنايا دابا تجمع قرشك وتكون عندي هنا. يلا وضيعتي راسك الهبيلة، ويلي شوف مزيان. وانت اللي دارت وتقتي بداك الشوافة بغاتي تدوزي عليا، واني مدوزة بفلوس الزبليل الشريفة.